السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا يلا بينا نعمل كده حاجة لذيذة جدا لللانش بوكس، نقدر نقول عليها سندوتشات البيتزا او سندوتشات ميني بيتزا. نقدر نعملها بأي شكل احنا بنحبه، مكونات موجودة في كل بيت ومش هتاخد معانا اي وقت خالص، وبجد يا جماعة طعمها تحفة. كوباية لبن، ربع معلقة صغيرة خل، معلقة كبيرة خميرة، ومعلقة كبيرة سكر. اقلبهم كويس جدا. بعد كده اضيف بقى كوبايتين دقيق، واحط عليهم بالظبط معلقة صغيرة بيكنج باودر وكمان رشة ملح. تتقلب. اكون مجهزة مكعب زبدة بعد ما تكون العجينة اتعجنت. هحط بقى عليها بعد كده مكعب الزبدة واقلبها كويس. ده بيدي طريان العجينة تحفة يا جماعة. هسيبها تخمر. بعد ما خمرت شوية هبدأ ان انا افردها، اعملها بشكل مستطيل واقطعها زي ما انتوا شايفين كده. تقدري ان انت تعمليها دواير زي الميني بيتزا، مفيش مشكله. تقدري تعمليها باي شكل قطاعه عندك، اي حاجه. انا قلت اجدد فيها تبقى زي سندوتشات كده، تبقى لذيذه نحطها في اللانش بوكس. والمره الجايه اعملها معاكم بشكل مختلف، او انتوا تعملوها بشكل مختلف، اي حاجه. هسيبها تخمر بس شويه صغيرين بقى، صوص البيتزا او اي صوص عندك، بس ما بهدلوش الدنيا زي كده. وجهزت زيتون وفلفل الوان وشويه جبنه موتزاريلا. ما حبيتش ان افور فيها قوي. حابه انك تعمليها مثلا تحطي عليها سوسيس او حاجه، ما فيش مشكله. كل حاجه ممكنه. زي ما انتم شايفين دخلتها الفرن بالظبط، قعدت حوالي من 10 ل 12 دقيقه، وما اقولكوش بقى على الجمال والحلاوه. طعمها يا جماعه بجد تحفه، وحاجه سهله ولذيذه جدا وخفيفه ان احنا ناكلها، نتعشى بيها او نفطر بيها، وكمان نديها للولاد في اللانش بوكس، وكمان الولاد الكبار. والف هنا. مش تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب. يا خرابي على الجمال والحلاوه، تحفه.